صباح الخير، أهلا بكم فلوق جديد، فلوق السفرة. يلا بينا على المطار. وصلنا المطار، المطار فاضي يا جماعة. أول مرة في حياتي أسافر الدنيا كذا فاضية والله. بس دخلنا الشنط ودحين داخلين الصالة الداخلية. كذا خلصنا تفتيش وخلصنا كل حاجة، الحين رايحين على القطار وماشيين على جوا خلاص الصالات. الحمد لله قصينا ال boarding وتفتشنا وكل شيء. باقي وقت على الطيارة واحنا عندنا welcome lounge، فبنجلس فيه ونريح كذا لين وقت الطيارة. حاليا الساعة 10 والإقلاع حقنا 12 إلا. جايين ال lounge، welcome lounge هذا قهوة فيه كذا، لسه على الطيارة لأنه باقي وقت. هنا أسوي لي قهوة في ال lounge، بس يوم طويل وبعدها بجلس. خلاص الحين رايحين على الطيارة. بسم الله، توكلنا على الله، على دبي. بس يا جماعة، احنا الحين في الطيارة، ما يمدي أصور الطيارة، ما شاء الله مرة full، بس مقلعين الحين إن شاء الله. نشوفكم إن شاء الله في دبي، مع السلامة. طيب يا جماعة، زي ما انتم شايفين، الحمد لله على سلامتنا، وصلنا دبي. الآن احنا في المطار. طبعا مشي في دبي انتم عارفين يطول مرة، مطار مرة كبير، من الطيارة لين محل الشنط والجوازات. الحين رايحين الجوازات. كلمت الشركة اللي جابت لي السيارة إنه أنا وصلت، فإن شاء الله يكونوا برا ما يتأخروا، لأنهم زمان نمنا ساعتين وتعب، والله تعب. وبس نمشي في ال line الطويل هذا لين ما نوصل. فبروح آخذ الشنط وأخلص من الجوازات وأرجع أصور لكم، أو ممكن أنا معاي السيارة. طبعا يا جماعة زي ما انتم شايفين الشريحة شغالة و5G وزي الحلاوة، كل شيء فيها شغال. وصلنا يا جماعة، خلاص خلصنا الجوازات وكل حاجة، الحين بانتظار. هذه شنطتنا هنا. Welcome to Dubai. طيب يا جماعة، الحمد لله زي ما انتم شايفين وصلنا الفندق. صراحة طولنا شوية في المطار عشان ما هو راضي يدفع ال ticket حق المواقف، بس أبشركم أخيرا وصلنا دبي ووصلنا الفندق. وصلنا قدام ال view الحلو هذا زي ما انتم شايفين. ترى لو مو هذا الجدار هنا يبان برج خليفة، بس يعني ها جدار مخبص شويتين، بس زي ما انتم شايفين وصلنا الحمد لله. فحاليا حنريح شوية، أتوقع لين المغرب وحنخرج لأنه الجو مرة حار، درجة الحرارة مليون ورطوبة وزي ما انتم عارفين يعني دبي. فبس قلت أصور لكم وأشوفكم لما نخرج إن شاء الله. طبعا مساء الخير يا جماعة، بعد آخر شي صورت لكم أخذنا غفوة كذا بساعة، باين من الوجه، باين من الصوت، كل حاجة الحمد لله. الحقيقة كنا محتاجين نريح شوي لأنه مرة ما نمنا أمس، وما نمنا أمس زي الناس، أخذنا غفوة كذا حرفيا ساعة بس، وحرفيا ما أكلنا شي. يعني آخر شي أكلناه اللي صورته لكم هو في ال lounge في المطار، أشياء بسيطة خفيفة. دوبنا صحينا قررنا إنه نطلع ناكل، فين ما أدري، بس إنه نبغى نطلع ناكل نتمشى شوية، لأنه اليوم يعني ما بنخرج في أماكن إن شاء الله من بكرة يعني، وإحنا قريبين من دبي مول وبرج خليفة كذا، فبنقضي اليوم هناك. فبس يلا بينا نروح ناكل، نروح نشوف إيش حنسوي في اليوم. طيب يا جماعة، أنا هنا أتوقع الإضاءة مو مرة عشان بغطي بالستارة، أبغى أوريكم ال view دحين في الليل كيف من الفندق. طيب. زي ما انتم شايفين انا غطيت، بس شوفوا ال view، شوفوا ما شاء الله الابراج هذه كلها، وهذا الشارع الشيخ زايد بصراحة مختلف 180 درجة عن النهار. وبس الآن لبسنا وجهزنا ونازل على السيارة ونروح نتغدى. أنا في مطعم كل ما أجي دبي لازم أروحه، مستحيل أجي دبي بدون ما أروح، أو مطعمين بالأخص. المطعم الأول صفدي، أكل لبنان وكذا، جماعة رهيب رهيب لا يفوتكم. الشيء الثاني في حلا تركي، عندهم كيكة بالتوفي أو إيش والله إني ناسي، المهم قدام برج خليفة هذا الثاني. يا جماعة دمار الكيك حقه، هي غالية شويتين بس والله العظيم ألذ كيكة ممكن تاكلوها. الحين بنروح نتعشى، هو غدا على عشاء على كل إنه ما كلنا شيء، وبعدين نروح نحلي في برج خليفة. يلا بينا، أو مو برج خليفة بالتحديد، تحت برج خليفة في دبي مول. يلا بسم الله توكلنا على الله. دقيقة بقى أخرج لأنه مرة جيعان يا جماعة، والله طافي من الجوع مرة مرة، طولنا وما أكلنا شيء. فالحين زي ما قلت لكم نروح نتغدى. Let's go to eat. أوريكم بس view المسبح، هذا المسبح، شوف ال view حق المسبح على برج خليفة يجنن. معليش الدنيا مضببة، أنا عارف إنه ما في إضاءة زي ما انتم شايفين، يجنن. بس خلاص أتوقع الحين هم يبدأوا يقفلوا، وبكرة إن شاء الله برضه أصور لكم هو في الصباح. طبعا على السريع كده أعطيتكم على tour في المسبح وال view حقه، قلت خلاص مرة واحدة إنه ما صورت أول. الحين أوريكم الجيم كيف. طبعا هذا هو الجيم، الجيم قالوا لي 24 ساعة، والمسبح يقفل الساعة 10. جيم بسيط حلو، يعني تقريبا جميع الآلات فيه والأوزان، في حتى هذا البراد حق الموية. صراحة أنا عطشان ومرة واحدة نجربها صراحة. هنا okay، نبغى موية باردة. Okay، بس يا لطيف الموية كيف هنا مهبوبة. ما عليه، أهم شيء نشرب. It's good. خلاص يلا يلا، والله تأخرت. إن شاء الله عجبكم الفندق. طبعا هذا ال reception أول ما تخرجوا، هنا جلسات، في هناك هذا سوبر ماركت. هذا ما وصلنا المطعم، ما شاء الله تبارك الله، المطعم مرة زحمة. شوفوا عيني الغفوة أخذتها ساعة، بس المطعم مرة زحمة، صلاة على النبي، حتى ماني قادر أصور لكم. لما جيت أبغى أدخل قاعد أصور ما قدرت، كله عائلات، بس إنه إحنا في المطعم يعني. خلاص يا جماعة، الحمد لله تعشينا، خلصنا عشاء. هذا الفندق ورايا، ايوه اللمبة هذه وقفت السيارة فيه عشان دبي مول. هذا هو اللي هنا، وزي ما انتم شايفين هذا برج خليفة. فقلنا ما له داعي نتمشى، مع انه الجو حار والله، بس يعني عادي نبغى نمشي شوية، يعني لو تعبانين من الطيارة وكذا فبنفكفك رجولنا. فبس الحين رايحين على دبي مول. طبعا شوفوا دبي مول، فعشان بنقطع احنا نضغط هذه، انتظر اول ما توقف الاشارة حق السيارات نمشي. شوفوا دبي مول هذا بس، احس يعتبر الدنيا فاضية والله، مرة فاضية. شوفوا يا جماعة واحنا طالعين، شوف ما شاء الله المنظر، برج خليفة. طبعا هذا هو دبي مول، يعني شفتوا فين؟ هذا الفندق حق روف، تمام، وهذا دبي مول. فبس ما اكذب عليكم والله مرة حر، حقيقة حقيقة مرة حر. التيشيرت اللي انا لابسه مرة ثقيل، والسروال حتى ال pants اللي لابسه مرة ثقيل، كله حق شتاء حرفيا، فعشان كذا جالس اعرق بشكل مو طبيعي، بس الحمد لله انه ما هو باين بالتصوير. بس welcome to دبي. طبعا جينا المنطقة اللي كانوا زمان بس يصوروها، دحين سحبوا عليها، صاروا يسووا برج خليفة. فما ادري اذا الناس يعرفوها بالنافورة هذه، بس انها قديمة صارت. حتى يعني الناس اللي صارت تيجي دبي ما صرت أشوفها تصور أصلا، فعشان كذا. طبعا يا جماعة زي ما قلت لكم، المول مرة زحمة، مرة زحمة بشكل مو طبيعي. يعني المنطقة هذه الوحيدة اللي فاضية اللي جينا فيها عند لويس فيتون وإيرمز والأماكن هذه، ولا المول كامل زحمة والله. يعني هذه المنطقة بس اللي اسمها ال fashion هي اللي فاضية، باقي الأماكن full. هذا ال view المنتظر. الناس كلها هنا. كان دوبه في عرض وخلص بس ما لحقنا عليه، بس زي ما انتم شايفين. بس يا جماعة كده رجعنا الفندق. هذا هو الفندق، وخلص vlog اليوم. أتمنى إنه يعجبكم، vlog بسيط خفيف. لا تنسوا ال like والاشتراك. أشوفكم بكرة، مع السلامة.